لماذا تتساقط الأوراق من الشجرة؟ لماذا تتساقط الأوراق من الشجرة؟ تتساقط الأوراق من الشجرة لأنه فصل الخريف. تتساقط الأوراق من الشجرة لأنه فصل الخريف. لماذا تغطي الثلوج الجبال في الشتاء؟ لماذا تغطي الثلوج الجبال في الشتاء؟ تغطي الثلوج الجبال في الشتاء لأن درجة الحرارة تنخفض جدا. تغطي الثلوج الجبال في الشتاء لأن درجة الحرارة تنخفض جدا. لماذا تتفتح الأزهار في الربيع؟ لماذا تتفتح الأزهار في الربيع؟ تتفتح الأزهار في الربيع لأنه فصل الدفء والنماء. تتفتح الأزهار في الربيع لأنه فصل الدفء والنماء. لماذا تكون الشمس حارة في الصيف؟ لماذا تكون الشمس حارة في الصيف؟ تكون الشمس حارة في الصيف لأن موقعها في السماء يكون أعلى وتصل حرارتها إلى الأرض بشكل مباشر. تكون الشمس حارة في الصيف لأن موقعها في السماء يكون أعلى وتصل حرارتها إلى الأرض بشكل مباشر.